تمام تمشي اخي. فتهمناها سليمان. يلا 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 شوي شوي تكيس تكيس على رجلك شوي. فتهمناها سليمان. ففهمنا سليمان. للصدق عن العلم وعن النجاح. ففهمناها سليمان. للصدق عن الجامعة وعن التفوق. ففهمناها سليمان. ففهمناها سليمان. ففهمناها سيفهم بإذن الله وسينجح إن شاء الله تعالى. ففهمنا سليمان. نحبك كلام الله ونحبك يا الله. فاللهم اجعل فهما. اللهم أعطنا فهما وزدنا فهما. اسمع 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 يا مرتا. عندما يذهب إلى الامتحان في ليلة الامتحان يا مرتا يتعطى عن الذهاب صح؟ اسمع. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. هل داخل محلبة؟ محلبة أحمد داخل حلبة. اسمع. ففهمنا فهم سليمان سيفهمنا إن شاء الله تعالى. ففهمنا سليمان. ففهمنا ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. وكلنا آتينا حكما وعلما. وكلنا آتينا حكما وعلما. وكلنا آتينا حكما وعلما. بداية فقط لا زال وقت طويل مضى فقط 3 دقائق إن شاء الله. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. وكلنا آتينا حكما وعلما. سيفهم بإذن الله تعالى. ففهمنا سليمان. اللهم يا مفهم سليمان فهمنا. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان.
الفهم من الله، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. اللهم اسألك حكمة، ارزقني حكمة يا رب العالمين، اسألك الهدى والسداد يا ذا الجلال والإكرام. ففهمنا سليمان آية واحدة كلام الله. ففهمنا سليمان الله ففهمناها سليمان ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما. ففهمناها سليمان ففهمناها سليمان ففهمناها سليمان ففهمناها سليمان ففهمناها حتى تستوي على خطرك شوية سليمان ففهمنا
وعلمك ما لم تكن تعلم. وقل رب زدني علما. وقل رب زدني علما. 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 ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. ففهمنا سليمان. تبطل كل عين وحسد وسحر أصاب العقول والأفهام لتعطيل الفهم وتسبب في الشرود والنسيان وأثقل الكلام وحق العلم وحق النجاح. أي نعم. يبطل كل سحر في العقول في الأفهام على النواصي على الصدور. يبطل كل سحر عظيم يستدعي عن النجاح وعن التفوق وعن الفهم وعن العلم وعن الإدراك وعن الاطلاع وعن البحث. طيب جيد. تخرجون طاعة لله وطاعة لرسوله. تخرجون طاعة لله. يستهزئون. تخرجون طاعة لله. هم أقوياء وحق لهم يستهزئون من ضعيف مثلي. طيب ارجع الله. وش تستهزئون بزاف. الله يرضي عليك. شو ما عليك مش ترجعون صغار ما قال. عيب الله يلعب حشومة قال. احنا كنت اتكلم معكم بلاتي يا حسان وانتم كنت تضحكوا من هنا. ترجعون هنا مشكلة والله العظيم. لا حول ولا قوة. ماذا حل بك؟ ماذا بك؟ مسكين.